الله عليك يا يمنى، الله عليك وعلى وكل زمان. فكرتينا بايام الطلبيه ووقفه ناصيه زمان. على فكره هيدا الورق العريش انا لفيت شوي منه. يبقى لف لنا ورق الغردقه والنبي. يقول لك العريش. يا مري يا ولدي، دول طلعوا عيني 3-4 ساعات بيلفوا في صباعين بس. دول هيتجوزوا كيف وهيتصرفوا كيف من غيري؟ ها قولوا لي، كل واحد فيكم لف كام صباع؟ على فكره يا طنط، انا مش محتاجه اتعلم الطبيخ ولا اللف. ما هو اصلا هقول للطباخ يطبخ لي اللي انا عايزاه. لا يا حبيبتي، انا لو روحت البيت ما لقيتش مرتي عامله لي الوكل اشوهها. طب اتنقل على عينك واتجوز الاول. هتفضل طول عمرك يا سويلم متخلف وراجعي. خليك انت يا مهريه نفسيا انت. حبيبي what goes around comes back around. شو خص هيدي الجمله بالموضوع يعني؟ ما فهمت. اثبت حضور يا خلصي بقى. فريمون اسباس ديديوت. ايديوت. لا انتوا ممكن تخشوا الحمام تخلصوا مشاكلكم دي وتيجوا تاكلوا يعني. يا جماعه انا ما عنديش مشكله في اللف خالص يعني. ده انت عليك لف انت يجي لغو وانت ساكت. على فكرة أنا بفكر أغير برنامجي وأعمل برنامج طبخ. ايوه، وتسميه هابي ميل. صح؟ الله عليكم يا ولاد سيد سويلم، لو كان موجود كان زمانه هيبقى مبسوط قوي. فينك دلوك يا ابوي؟ هو جه ولا ايه؟ فكرني اقول لك على حاجه بعد ما نخلص اكل، ماشي؟ بخصوص القناه. خلاص مفيش مشكله، نقعد نتكلم ونقعدش ليه. سير سويلم، في تبت عايز بيسأل عليك. زبادي بيسأل عليا كيف يا بنت؟ ظابط ظابط ايه يا اما انا خايف. اجمد يا ولدي، خايف من ايه؟ هو انت قتل ولا قتل ان شاء الله؟ ولا ما تكونش ممسوك مخدرات قبل ما تاجي مصر؟ اجمد ايه؟ اوعى يا أما. ولدي هو خد ما فيش حاجه. كمل ما كمل. تلاقوش تلاقيه ظابط تايه يعني فحب يعزقل على طريق السلام عليكم. كان فيه باب هنا يا كفره. لا فيه يا ارض انشقي وبلا عيني. هو ايه الهبل ده؟ انا فاهمه